معي هذا الفيديو إخراج طفلتي من تحت الأنقاض، صار لها 8 ساعات، تمام، الحمد لله طلعت. فسألوها مع مين بتحكي؟ قالت لهم بحكي مع أمي، بتقلي إنه هي بالجنة. شاهدوا هذا الفيديو، حسبي الله ونعم الوكيل. مراح انا وصلتك، وصلتك. يلا يا عمو بدي اطلعك عشان. كم عمرك؟ 10 سنين؟ يعني ما اشترك. مين بتكلمي يا مراح؟ ماما. شو بتحكي لك؟ بتحكي لي انا بالجنة يا ماما. ماما بالجنة؟ اه يا عمو. لا اله الا الله. طلع لما اول ما بدك تطلع شو بدك تعملي من هون؟ بدي اطلع اروح اسلم على خالو، خالو حيحكي الحمد لله على سلامتك يا خالو. نرجع نطلع، يلا يلا قدمي شوي صغيرة، قدمي يا عمو. ماسكة ايدي؟ تمام يا عمو تمام، عشان انا راح اطلعك صح؟ صح يا مرح؟ وسلمت هيك، والله تعبت كثير كثير. حبيبتي يا عمو والله غير اطلعك ان شاء الله، تخافيش. طب يلا. اتفقنا؟ يلا. يلا اشربي. شربها من يا عبد الله. يلا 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 فرح، طلعنا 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 هي بعد 8 ساعات، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هاي فرح بخير. خلصنا يا مرة، هيك بخير. ها هيك بخير. يلا شطور يا مرة، يلا روح. اللهم كن لهم عونا ومعينا وناصرا وحافظا وأمينا. والسلام عليكم ورحمة الله.